السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم التلاميذ الأعزاء من جديد في هذا الفيديو. إذا هذا تتمة للامتحان تصحيح الامتحان الموحد. نبدأ بالتمرين الثاني. اعطي الكتابة العلمية للعدد 2600 fois 10 à la puissance moins 7. Donc dans l'écriture scientifique. Donc هنايا كنعرف بأن l'écriture scientifique s'écrit sous forme de a fois 10 à la puissance n. Et a encadré entre 1 et 9. 1 et 9. Donc هنا هو l'encadrement ديال A. Bien. هنايا فين عندي لا فيرغول؟ خصني نعرف فين كاينه لا فيرغول. نورمالمون كتكون عندي لا فيرغول هنا ما مكتوباش. دونك فاش خصني نديكالي لا فيرغول؟ غادي نديكالي لا فيرغول vers la gauche entre 2 et 5. انا خصني نديبلاسي لا فيرغول. داكوغ. دونك الا كنت غادي نديبلاسي لا فيرغول من لهنايا حتى لهنايا، شحال من نومبر غادي نديبلاسي؟ غادي نديبلاسيه هنايا النومبر الاول، لو نومبر الثاني، لو نومبر الثالث. دونك غادي نديكاليه ب 3 نومبر. الا كنت غادي نديكالي لو نومبر لا فيرغول vers la gauche، دونك l'exposant تيكون عندي بوزيتيف. داكوغ. كنمشي في لو سونس انفيرس ديال droite graduée. الا كان droite graduée à gauche négatif، هنايا فاش كنديكالي لا فيرغول vers la gauche خصو يكون بوزيتيف. alors هنايا سي 2,5 ou bien 700 fois 10 à la puissance 3. D'accord? 3 fois 10 à la puissance moins 7. D'accord? Égale 2,5 fois 10 à la puissance 3. Alors 2,5 fois 10 à la puissance 3 plus moins 7 égale 2,5 fois 10 à la puissance moins 4. Donc l'écriture scientifique de 2700 fois 10 à la puissance moins 7, c'est 2,5 fois 10 à la puissance moins 4. Bien. Nous avons l'exercice numéro 3. X et Y deux nombres réels, tels que X encadré entre 4 et 9, Y encadré entre moins 3 et moins 1. Donnez l'encadrement de X plus Y. Tout simplement. Donc X plus Y أسهل ما يكون. إذا هنايا غادي نجمع le majorant de X مع le majorant de Y et le minorant de X مع le Y. Donc on a X. Donc on a X encadré entre 4 et 9 et Y encadré entre moins 3 et moins 1. Alors, X plus Y encadré entre pardon, on a dit X encadré entre 9 et 4. Alors, 4 plus moins 3, c'est 1. 4 moins 3 est égal à 1. Et 9 plus moins 1, c'est 8. هذا هو l'encadrement de X plus Y. L'encadrement de X moins Y ماشي بحال الأولى، ما كنجمعش. هنايا كنجمع مزيان، ولكن l'encadrement de X moins Y ماشي غادي نقول moins 3 moins 4، ولا غادي نقول 4 moins 3 ولا 9 moins 1. ماشي بحال هادشي في الجمع. في الجمع ولكن هنايا في لا ديفيرونس لا. شنو خصني اونكادري؟ خصني اونكادري اكس بلس موان ايكغيك. خصني عندي غير الجمع في لونكادرومون، ما عنديش الطرح. اذا دابا هنا شنو خصني اونكادري؟ خصني اونكادري موان ايكغيك بوحدها، عاد نجمعها مع الاكس. عقلوا على هادي مزيان. اذا خصني اونكادري موان ايكغيك. فاش غادي اونكادري موان ايكغيك، دونك راه هي بحال كنقولوا موان زان فوا ايكغيك. راه الموان زان فوا ايكغيك هو موان ايكغيك. دونك موان زان. دونك الا ضربت ايكغيك في الموان، حتى لي زيكستريميتي غادي نضربهم في الموان زان. ولكن فاش غادي نضربهم في الموان زان غادي نشونجي لي مامبر. هنايا غادي تكون عندي موان زان فوا موان زان هي 1، وهنايا غادي تكون عندي موان زان فوا موان 3. كيتقلبوا لان ضربت في ان نومبر نيجاتيف، كيتقلب لو سونس. دونك هنايا تولي لي 3 مزيان. وعندي اكس لونكادرومون ديالها هي هادي اللي هي اونكادري اونتر 4 et 9. دابا عاد ممكن اونكادري اكس plus moins y. Alors l'encadrement de x plus moins y encadré entre شحال هي x plus moins y هي x، هي x 4 le numéron plus le numéron de moins y 4
plus 1, donc on a plus, donc 4 plus 1, 5. Et 9 plus 3, c'est 12. Donc l'encadrement de x moins y encadré entre 5 et 12. D'abord, on va l'encadrement de x fois y. ردوا البال عاوتاني في x moins y. Donc فاش كنبغي نضرب في البرودوي خصهم يكونوا عندي les extrémités de x خصهم يكونوا عندي بوزيتيف و les extrémités de y حتى هما خصهم يكونوا بوزيتيف. عاد في هذه الحاله في هذا لوكا عاد ممكن ندير لا ملتيبليكاسيون، حيت ما يمكنش نقول x فوا y هي موان 3 فوا 4 ونقول عاوتاني موان 1 فوا 9. لا غلط، ميمكنليش نضرب النيجاتيف في البوزيتيف وميمكنليش نضرب هنا النيجاتيف في البوزيتيف، خصنا نضرب البوزيتيف في البوزيتيف والبوزيتيف في البوزيتيف. اذا دابا باش نرجع لي زيكستريميتي دو y بوزيتيف شنو خصني ندير؟ خصني ملتيبلي y فوا موان 1. واجي دابا نملتيبليو y فوا موان 1 هي موان 1 فوا y اونكادري. الا ضربت في موان 1 فوا y غادي تقلبوا بحال هنايا. ها هي لونكادرومون دو موان y راح عندي هي 1 3. عاد نضربها في الاكس صافي. دونك انا عندي اكس اونكادري اونتر 4 و 9. دابا غادي نونكادري موان y فوا اكس. شحال هي موان y فوا اكس؟ موان y فوا اكس هي 1 فوا 4. دونك هادو بوزيتيف مزيان، داكشي اللي بغيت. ها هي 4 1 فوا 4 4 3 فوا 9 27. ماشي دابا سالس، راه مازال ما ساليتش الجواب، مازال ما عطيتش الجواب. شنو قالوا لي؟ قالوا لي اونكادري اكس فوا y. انا عندي هنايا موان y فوا اكس. دونك خصني نحيد هاد الموان. اذا باش نحيد هاد الموان خصني نعاود نضرب في موان 1. غادي نضرب في الموان عاوتاني في الموان، لان الموان في موان بلس موان y اكس. هنايا عاوتاني فاش ضربت في الموان 1 غادي تقلبوا، غتولي لي عندي هنايا موان 1 فوا 27 اللي هي موان 27، وهنايا موان 1 فوا 4 اللي هي موان 4. اذا الموان في الموان بلس هي اكس y encadré entre moins 27 et moins 4. دابا هنايا فاش غادي نجي نونكادري راسين دو اكس بلس 1، انا عندي الاكس اونكادري اونتر 4 و 9. الا دخلت الغاسين على الاكس اذا حتى لي زيكستريميتي تا هما غادي ندخل عليهم الغاسين. دونك الغاسين دو اكس، دونك عندي اكس encadré entre 4 et 9. إلا دخلت لو راديكال، دونك إلا دخلت لو راديكال على الإكس حتى 9 غادي ندخل على لو راديكال، و 4 غندخل عليها لو راديكال صافي. دابا اش غتولي لي؟ غتولي لي راسين دو إكس encadré entre racine de 4 c'est 2, racine de 9 c'est 3, وعاد نزيد ال 1. alors racine de x plus 1 encadré entre 2 plus 1 et 3 plus 1. Alors, racine de x plus 1 encadré entre 3 et 4. D'accord. مزيان. ندوزو دابا للسؤال الثاني اللي عندي هنايا. عندي قارن كومباري لي دو نومبر. دونك فاش كنبغي نكومباري دو نومبر وكنلقى الغاسديكال لو راسين كاري، الطريقه الوحيده اللي هي خصني نكالكولي الاو كاري 3 racine de le tout au carré نحسبها، ونحسب عاوتاني racine de 19 au carré, le racine de 19 au carré. D'accord. 3 racines de au carré اللي هي 3 à la puissance 2 اللي هي 9، racine de 2 à la puissance 2 اللي هي 2، 2 fois 9 اللي هي 18. وهنايا racine de 19 au carré تبقى ليه 19. donc 19 supérieur à 18. يعني 19 donc 19 منين جاتني من racine de 19. alors racine de 19 au carré supérieur à 3 racine 2 au carré. d'où تالي racine de 19 supérieur à 3 racine de 2. اذا هذا التمرين حتى هو راه ساهل بزاف. حاولوا تضبطوه، هذا تقريبا راه كيتحط بحال هكا في الامتحان. حاولوا تضبطوه مزيان، وان شاء الله غادي ندوزو للتمرين الرابع في الحصه الجايه. غادي ندرسوا لو تيوريم دو بيتاغور والتريغونوميتري. دونك تقريبا التمرين جامع التريغونوميتري مع لو تيوريم دو بيتاغور. اذا حاولوا تضبطوا هذا التمرين هذا، وبالتوفيق لكم جميعا، والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.